بننتقل هلا على الدوري الانجليزي الممتاز، وبنبلش مع نادي ليفربول. Egyptian king, Egyptian king. ليفربول، شو بتتوقع موسمك بهذا الموسم؟ الله، الارسنال ورانا، ومانشستر سيتي فريق عم يفوز كل مبارياته، يعني الدوري الانجليزي خلص، بس الدوري يعني خلص خلص، لسه بدك تعمل وراح تطلع بالاخير بموسم صفري. بنعمل skip وبنروح على مانشستر سيتي، ولا بلا مانشستر سيتي، بنروح على مانشستر يونايتد. مانشستر يونايتد الشياطين الحمر، شو بتتوقع انجازاتك بهذا الموسم؟ شو؟ انا عم تسألني هذا السؤال؟ ولك انت فيك شي براسك؟ دقيقة شوي، ليش عصبت؟ يعني انا عم بسألك سؤال، اذا بدك تجاوب، ما بدك تجاوب تصطفل. لا والله انت شكله في شي براسك، من اول ما شفتك شكيت انك بتشجع مانشستر سيتي، بس هلا لتأكدت. هلا رح اكد لك ورح فرجيك شو رح تكون انجازاتي لهذا الموسم. انا والله العظيم اني كنت عم بسألك سؤال، بس ما كنت عرفانك انه انت بتنزعج من الاسئله، بس انا ما كان قصدي، انا ما كان قصدي، والله العظيم ما كان قصدي.